اولا باللي اكيد باللي 500 الف سياره في العام هو سوق كبير يعني على مستوى افريقيا. كما رانا نشوفوا باللي une couverture d'à peu près 100 000 véhicules avec une montée en cadence, c'est-à-dire قاعدين نطلعوا في les volumes qui sont en train d'être fabriqués, c'est bon signe. معناها باللي normalement on devrait arriver à des niveaux suffisants باش المؤسسات الأجنبية notamment les équipementiers اللي هضرنا عليهم يجيو يستثمروا مع les constructeurs. اليوم كتجمع تقريبا للصناعات الميكانيكية والميكانيك الدقيقة في الجزائر، هل تعتبرون اليوم من المبكر جدا الحديث على كميات الإنتاج؟ هل لابد أننا اليوم نطور منصة للصناعات الميكانيكية ترافق تقريبا هذه العملية الكبيرة؟ نتحدث على سوق تقريبا ب 500 ألف سيارة سنويا. في رأيك هل هذه هي النقطة التي لابد أننا نؤكد عليها في هذه الشراكة مع مختلف العلامات الدولية؟ Non, si on doit parler d'intégration, puisque نحكيو على un pourcentage, الناس تقول لك on va arriver à 15, 40, 50% d'intégration في السعر تاع الانتاج تاع السيارة. قال c'est bien de commencer la première étape في المونتاج، ما نقدروش نقعدوا في المونتاج. Pour ne pas rester dans le montage justement, يقول لك l'industrie automobile elle se nourrit de volume. لازم des quantités économiques qui soient suffisantes باش les sous-traitants ou les équipementiers يتبعوا le constructeur. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية داخلة فيها ثاني السياسة، c'est aux Algériens ثاني de se défendre et de défendre l'intégration locale. أنا ما نظنش باللي هذوما المستثمرين الجزائريين والأجنبيين parce que c'est une association, c'est une entreprise mixte شراكة ne peuvent pas يعني lancer des investissements pareils بلا ما يخموا ولا يخطوا من 5 سنين ولا 10 سنين على المستقبل باللي يكون فيها une intégration. Sinon les coûts logistiques وحدهم تاع الترونسبور ما يخليوش في السيارة الجزائرية تكون يعني بسعر معقول في السوق الجزائري، وما نقدروش نخموا غدوة على الاكسبورتاسيون. سي امبوسيبل دون سي كونديسيون. تكلمت أستاذ عادل على نقطة مهمة تتعلق بتقريبا نسب الإدماج. غير ممكن أننا نتحدث على نسب إدماج دون الحديث عن مناولة، ولا يمكن الحديث عن مناولة دون الحديث عن دفتر شروط. اليوم لا زال تقريبا مهنيين القطاع والمختصين في هذا المجال ينتظروا في هذا دفتر الشروط، لتقريبا قال وزير القطاع أنه في مرحلة التحضير. لم يكشف إلى حد الساعة على أي بند متعلق بالمناولة في مجال تركيب السيارات. في رأيك اليوم هل هذا تقريبا يعكر نوعا ما نظرة العديد من المؤسسات الصغيرة التي حضرت نفسها حتى تدخل هذا المجال من بابه الواسع؟ لا أظن هذا ليس مشكل سياسي، ولكن مشكل استثمار. يعني c'est un problème économique. نظن باللي هذوما les grands complexes industriels qui sont en train d'être installés doivent avoir un certain nombre de sous-traitants en dehors du cahier des charges. ما هضروش على قال من إطار القانون. لا déjà d'un point de vue économique on a obligation pour réduire les coûts d'avoir des sous-traitants localement. إلا ما عندناش مناولين على مستوى البلاد ça ne pourra pas marcher. on fera du montage حتى السوق عباك انفتاح السوق لازم يكون من 3 سنين 5 سنين 10 سنين لابد، بصح يكون لازم نوجدوا روحنا في هذه المسافة باش يكون عندنا suffisamment de sous-traitants مناولين avant l'ouverture. أستاذ عادل تقريبا نضع مثال حي مثلا لبعض المؤسسات اليوم الصغيرة والمتوسطة الناشطة في مجال الميكانيك والمناولة بصفة عامة. اليوم أنا مثلا عندي مصنع مؤسسة تهتم بهذا المجال، ما عنديش نظرة على دفتر الشروط. هل هذا في رأيك اليوم يعطيني مثلا هامش تحرك؟ هل هذا يحدد لي مثلا هامش تحرك للمؤسسة؟ لأنه نعرف كلنا أنه كل مؤسسة تنشط في مثل هذه المجالات لابد أنها نظرة استراتيجية تكون عندها تقريبا نظرة على المدى الطويل. صح. اليوم في غياب هذا دفتر الشروط في رأيك هل هذا سيكبح نظرة العديد من المؤسسات الصغيرة والمتوسطة؟ صح. فيما يخص النظرة الاستراتيجية نتكلموا على هامش تحرك أستاذ عادل. نعم. نتكلموا على هامش تحرك، لابد أنه يكون في هامش تحرك حتى نحضر نفسي مثلا للدخول لقطاع معين.
صح صحيح. ولكن يعني نقدر نقول لك حاجه، هذا لو كاي دي شارج il va être établi sur la base de ce qui a déjà été fait à l'étranger. Les partenaires étrangers اللي جايين معنا في السوق هنا مهما كان رونو بيجو يونداي فولكسفاجن اكسترا، كانت عندهم شراكات في دول اخرى، عندهم شراكات في دول اخرى، عندهم خبره. نعم. وعندهم خبره تقنيه ايضا. لازم يوجدوا الصناعه الجزائريه ولا المناولين الجزائريين حسب ما قاعدين يعملوا في البلدان الاخرين، باسكو لو كاي دي شارج يفا سانسبيري على لي موديل اللي يخدموا على دون دوطر بيي. نعم. نتابعوا ايضا هذا الموضوع تقريبا في نفس السياق استاذ عادل، حيث فيات تضاف الى 5 علامات عالميه شرعت في تنفيذ مشاريع لها لتركيبها السيارات السياحيه والنفعيه عبر الوطن بمعدل 120 ألف وحده بنهايه السنه الجاريه. تطمح الجزائر لانتاج 450 ألف سياره في غضون السنوات الاربعه المقبله، والوصول لرقم اعمال بالقطاع يتجاوز 4 ملايير دولار، يقول كمال جفال. سيارة جزائرية الصنع. باتت الجزائر اليوم تمتلك 5 وحدات لتجميع المركبات بطاقة إنتاجية ستصل حسب القائمين على هذا القطاع إلى ما يفوق 120 ألف سيارة مركبة مع نهاية 2017. وكانت التجربة الأولى مع العلامة الفرنسية رونو التي سمحت بتركيب أول سيارة من مصنعها بوادي تليلات، لتصل اليوم إلى تجميع ما يناهز 60 ألف سيارة من صنفي سامبول وستيب واي سانديرو، في انتظار دخول الخط الثاني للإنتاج، والذي سيسمح بدخول كليو 4 إلى مرحلة التصنيع كثالث صنف للعلامة الفرنسية. هيونداي الكورية كانت ثاني علامة تطلق مصنعها بالجزائر، وبالضبط بولاية تيارت، حيث سارعت إلى تركيب إيديس وإيفان وتيكسون وغيرها بنسب إدماج متفاوتة، على أمل أن تصل إلى تصنيع سيارة جزائرية 100% في غضون عام 2018. استهداف الكوريين الجنوبيين للسوق الجزائرية توج بمصنع ثان بباتنا بالشراكة مع مجموعة جلوبال جروب الجزائرية وعلامة كيا، حيث استقرت على تجميع 4 موديلات، ويتعلق الأمر بكل من كيا بيكانتو وريو وكيا سيراتو والمركبة النفعية كا 2500 بقدرة إنتاجية وصلت إلى 12 ألف سيارة. مجموعة جلوبال جروب الجزائرية تمتلك كذلك مصنعا لتركيب الشاحنات والحافلات لعلامة هيونداي الكورية بنفس الولاية، حيث تقوم بتصنيع شاحنات من نوع هيونداي HD 1000 و HD 72 و HD 65 و HD 35 وحافلات من نوع هيونداي كونتي 27. اهتمام علامات السيارات العالمية بجاذبية السوق الجزائرية وضع قدما للعلامة الألمانية في الجزائر من بوابة مصنعها بغليزان، وبصفتها رابع علامة تدخل سباق تركيب السيارات في الجزائر. أطلقت فولكسفاجن خطة لتركيب سيارات جولف 7 وإيبيزا وأوكتافيا وكادي، وقد تمكنت العلامة الألمانية من أن تصل إلى إنتاج 10,000 سيارة أسابيع فقط بعد خروج أول سيارة مركبة لها في الجزائر. كما ستكون بيجو الفرنسية 5 علامات تدخل لمجال تركيب السيارات في الجزائر بصنفي بيجو 301 وبيجو 208، وكذا سيتروان سي إليزي، على أن تنتج العلامة 25 ألف سيارة كمرحلة أولى. وتتوقع السلطات الجزائرية إنتاج 450 ألف سيارة سنويا من علامات الشركات ال5 المستثمرة في الجزائر في غضون السنوات ال4 المقبلة، برقم أعمال يصل إلى 400 مليار دينار، ما سيسمح بتلبية احتياجات السوق الوطنية وكذا التصدير إلى الخارج. نتحدث أستاذ عادل عن تقريبا تلبية حاجيات السوق الوطنية كما، لكن فيه تساؤل اليوم على نسب الإدماج. العديد من العلامات اليوم التي تركب في الجزائر تتحدث على نسب إدماج تقريبا تنطلق من 15% في المرحلة الأولى، وصولا إلى تقريبا في السنة الأولى إلى 42% نسبة إدماج في تقريبا هذه السيارات. في رأيك اليوم هل هذه النسب شوفوا مقارنة بالواقع وحقيقة الميدان، نتكلم على مواد أولية، نتكلم أيضا على مهن مختصة في هذه المجالات، في رأيك كتقريبا رئيس لتجمع الصناعيين الميكانيكيين في الميكانيك الدقيقة، في رأيك هل تتوفر الجزائر على هذه المهن
على هذه القاعدة من البيانات التي تحصي تقريبا كل المؤسسات النشيطة في هذا القطاع حتى تقريبا يكونوا الأرقام واقعية نوعا ما. Moi, personnellement, je pense que, vu la taille du marché algérien, on a toutes les capacités pour devenir un grand producteur automobile avec des taux d'intégration importants. Il a l'exemple de la Slovaquie, il y a bled ما عندهاش بالك la taille تاع ولاية من ولاية الجزائر ولكن تنتج نصف مليون سيارة في العام. علاش؟ on a créé un environnement qui soit propice à l'installation des sous-traitants et des équipementiers. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'Algérie, elle dispose de tous les moyens en ce qui concerne la matière première, que ce soit pour la sidérurgie, que ce soit la matière plastique, parce que nous sommes un grand pays producteur de pétrole. Donc la pétrochimie, c'est très important. Il faut savoir que le plastique représente une part très importante, plastique et caoutchouc, donc la main-d'œuvre est une main-d'œuvre jeune, on est un pays jeune, il faut former les gens, il faut mettre à niveau les gens, et surtout, Madame Rana, c'est maintenant qu'on doit donner aux sous-traitants les orientations. Voilà, le constructeur demande tel domaine. Pour le moment, en termes de communication, malheureusement, مازال ما بديناش في الحوار بين les sous-traitants ou les donneurs d'ordre. أستاذ عادل، تكلم على الحوار، تكلم على عملية اتصالية بين المصنعين وحتى المؤسسات المختصة في المناولة. اليوم في سؤال بسيط، هل تم مثلا مشاورة تجمع الميكانيك الدقيقة في هذه العمليات؟ هل اتصلوا بكم وقالوا لكم مثلا على المهن، على المجالات، على تقريبا المواد اللي ممكن أننا نصنعها محليا في الجزائر؟ اليومنا هذا للأسف لا، ولكن نقدر نقول لك بلي نهار اللي بداو لو بروجي رونو on a eu assisté à une présentation في l'hôtel Horaci où Renault a affiché sa stratégie d'intégration. قال لك voilà كاين 30% في البلاستيك، 30% في les sièges، 30% في نقولوا في l'électricité إلى آخره. وشنو ما عندناش تفاصيل في هذا قال لي بوزوان تاعهم دو كوا يساجي. اون اسيستي او موا دو مي اون رونكونتر مع رونو ايضا في وهران. جات طائره من باريس طول لي وهران باش المناولين الاجنبيين تاع رونو يجيو يستاليو، c'est-à-dire pour trouver des partenariats. Malheureusement, on n'a pas eu de liste. قال هذوما الناس اللي مولفين يخدموا اللي عندهم خبره فيما يخص تصنيع القطع الغيار المختصه للسيارات، ما على بالناش شكون اللي جا. وهذا شيء اسف، لاننا نظن بلي لي سوتريتون الجيريان سون بري ا فير لو با. على بالنا بلي بالك ماناش في مستوى اللي حابينه هو، مي لازم الواحد يبدا. نحكيو على اولى ابسوليومون. استاذ عادل، فيه نقطة أيضا تتعلق بقطاع الغيار. دائما يعود السؤال إلى هل وضعنا مثلا استراتيجية خاطئة بالبداية في التفكير بتركيب السيارة كاملة، وكنا مثلا قادرين أننا نبدأ بصناعة لقطاع الغيار تعطينا تقريبا قاعدة للمناولة حتى نرافق مثل هذه المشاريع الكبيرة. حتى الآن لا نتحدث عن قطاع الغيار، نتحدث على سيارة كاملة جاهزة للسير كما يقال. Les deux stratégies sont valables. Hadith, c'était la stratégie de la Turquie. La Turquie n'a pas eu d'installation les équipementiers, les constructeurs automobiles, parce que c'était considéré comme un pays fortement industrialisé, qui considérait comme un risque. Les Turcs se sont lancés directement في تصنيع قطع الغيار المختصة للسيارات وفي التصدير تاع القطع هذوما حتى وين جاو لي كونستركتور تما، باسكو لقاو ان انفيرونمون بروبيس، قال مناولين ديسپونيبل، الماده الاولى الى اخره. حتى التكوين كان رافق هذه المشاريع، تقريبا عندك يد عامله جاهزه هو مش نهضروش على تكوين تقني، ولكن على عقليه تاع خدمه. Parce que malheureusement, les Algériens, mais ont perdu le goût du travail. C'est-à-dire que ça demande beaucoup de rigueur, beaucoup de travail, beaucoup de sérieux. Donc malheureusement, le nas à court terme, c'est une vision qu'il faut changer malheureusement. اليوم في رأيك هل لابد من فتح باب المشاورات، تقريبا توسيع هذه المشاورات الخاصة بدفتر الشروط حتى تشمل مثلا تكتل أو تجمع الميكانيك الدقيقة،